تحلو حياتي بقرآني، وجمال ذاتي قرآني، تسمو صفاتي يعلو مقامي، وغدا وسامي قرآني. يا الله. معهد متخصص في تأهيل معلمي القرآن ومشرفي المراكز القرآنية، وهو معهد الإمام الشاطبي في مدينة جدة بالمملكة العربية السعودية. أعجبني في هذا المعهد الإتقان والجودة في إصداراتهم ودوراتهم، ولهذا المعهد خبرة طويلة في المجال القرآني امتدت أكثر من 30 سنة. فريق المعهد مقرئين، مشايخ، إداريين، يؤمنون بأن أي منتج أو خدمة يجب أن يقدمها المعهد يجب أن تكون متقنة وأن تحمل جودة عالية لشرف وعظمة ما تخدمه وهو كتاب الله العظيم، ولغلاء ونفاسة الفئة المستفيدة وهم أهل القرآن، فإن أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. ركز على 3 مسارات رئيسية في إنتاجه. المسار الأول التعليم والإقراء، والمسار الثاني التدريب والتأهيل، والمسار الثالث البحث العلمي نشرا ودراسة. من المفاخر والتي يعني نتشرف بها وعمل عليها المعهد في مركز الدراسات مجلة معهد الإمام الشاطبي، مجلة علمية محكمة لها قرابة أكثر من 16 سنة، صدر منها أكثر من 32 عدد، أتوقع كل سنة عددين. لك كذلك عندما نتحدث عن الجودة نتحدث عن مجلة المعهد، لأن المجلة يعني تلتزم بسياسة جودة عالية لا ينشر فيها أي بحث يأتينا. عدد الأبحاث التي وصلت المجلة فوق 570 بحث التي وصلت، التي نشر في الأبحاث التي نشرت في المجلة في 32 عدد قرابة 212. وصل عدد الإصدارات في هذا المعهد أكثر من 65 إصدار، يدرس منها كمقرر دراسي في أكثر من 20 جامعة سواء داخل المملكة العربية السعودية أو خارجها. ومن المشاريع المتاحة في هذا المعهد الإقراء بالسند المتصل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم للرجال وللنساء. هناك عدد كبير الآن الذين يشاركون مستفيدين من برامج الإقراء فوق 1500، الذين أجيزوا في المعهد قرابة 800 أو أكثر، أجيزوا في القراءات برواية أو أكثر. كذلك من القصص الجميلة في المعهد اللي هو قصص نجاح التعليم المركز عبر الدبلومات التي أطلقها المعهد خلال السنوات الماضية، دبلومات متخصصة في إعداد معلم القرآن، دبلومات في إعداد المشرفين والإدارة التعليمية، دبلومات في القراءة في القراءات. الذين استفادوا من برامج التدريب خلال الفترة الماضية يا أخي قرابة 30,000 مستفيد ومستفيدة في التدريب النوعي المتخصص. يوجد حقائب كثيرة يستطيع الإخوة أن يطلعوا عليها ويشاركوا فيها. أنا أحب التخصص في خدمة القرآن الكريم، فالاهتمام بمعلمي القرآن لا يلتفت له الكثير من المشاريع والمراكز القرآنية. لذلك أقول لكل معلم للقرآن تواصل مع معهد الشاطبي لعلك تجد فيه ما ينفعك بإذن الله عز وجل. كويس ان الموضوع بناء واحد قاعد يبني وقاعد حفظك الآيات بالأرقام الآيات ولا أرقام صفحات؟ دولار ولا بالدينار لا ولا لا بالريال؟ لا ما في. بفضل الله كلها. وش يبان والإضاءة كمان تمام؟ كل سؤال بعدين حاسب الشيخ يوسف عليه، جهز نفسك يا شيخ. حتى نوثق شيخنا أنت تحفظ بأحداث التواريخ. الحمد لله. مقابلة في جدة. الناسخ والمنسوخ والمتقدم والمتأخر ومن اختلف قبل الرواية. اليوم تاريخ 24/4 تاريخ مميز، 24/4/1443. كل منا وهبه الله سبحانه وتعالى ما يميزه من قدرات ومن مواهب، ولكن قليل منا من يكتشف هذه المواهب فيسخرها في خدمة دينه. مني إلى كل موهوب، إياك أن يراك الله سبحانه وتعالى لاهيا عن ذكره وعن شكره، إياك أن يضيع عمرك في توافه الأمور، فلا حظ لك لا في دنيا ولا في آخرة.
شيخنا الحبيب شيخ أحمد، تعرفنا عليك وعلى حضرتك من خلال هذه الختمة الجميلة، ختمة الحدر. انتشرت ما شاء الله في أنحاء الأرض وهي فريدة من نوعها، حدثنا عن قصتها. سبحان الله، هذا مصحف الحدر يعني كتب الله له القبول، ولم أكن أحسب حسابا أن يسمعه في الدنيا 100 شخص. نعم. الله. قبل 3 سنوات أو 4 سنوات اقترح علي أحد المشايخ جزاهم الله خير، اسمه الشيخ صالح بن عبد الله ابن مانع الغامدي. الشيخ يعني ممن فتح الله عليه في الرقية على الناس، قال لي لو قرأت تلاوة سريعة وسجلتها نعم. تكون للمرضى اقرأ بهذه النية. نعم. قال يعني اقرأ بنية أنك يعني من يسمع هذا المصحف من المصابين من المبتلين بأي أمر يحس بالهداية والراحة والشفاء. نعم. سجلتها عندك في البيت يعني؟ سجلته في البيت عندي. نعم. كنت ساكن في مكة في حي العزيزية. سجلت كامل المصحف من 4 شعبان إلى 18 شعبان. نعم. بما ألهمني الله فيه أن أسميه مصحف الحدر لمراجعة الحفاظ. هذه 4 كلمات قصدت كل كلمة يعني على حدة، فهو مصحف ليس كلاما نثريا إنما هو كلام الله عز وجل. والحدر هو أقرب ما يكون إلى الحدر، بعض العلماء يسميه الزمزمة، بعضهم يسميه غير هذا. المهم أنه مصحف فيه نوع من السرعة لمراجعة. لم أقصد بهذا للمصحف أن يحفظ الناس القرآن بهذه الطريقة. ثم قلت الحفاظ لم أجعله لمراجعة الناس عموما ولكي لا يسمع القرآن إلا به، لا، إنما يكون معينا للحفاظ وللأئمة في مراجعتهم وفي تلاوتهم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور، الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجعي البصر هل ترى من فطور، ثم ارجعي البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. كم مدتها كاملة؟ 7 ساعات ونصف تقريبا، هي 28 دقيقة وكسور. شيء بسيط يعني، تبارك الله. يعني بفضل الله بمعدل ربع ساعة لكل جزء. ربع ساعة بمعدل. في نعم. أجزاء يعني قرأت على تمهل قليلا فصارت 16 17 دقيقة. في أجزاء زدت القراءة فيها يعني السرعة كانت زائدة فيها كجزء عامة 11 دقيقة وهكذا. تبارك الله، جزء عامة 11 دقيقة. 11 دقيقة بفضل الله. ولكي أدافع عمن كان من السلف يفعل هذا، لأنه نعم. ما يخفاكم أنه يذكر عن الإمام الشافعي رحمه الله أن يختم في رمضان 60 ختمة. نعم. ويذكر عن قتادة وغيره رحمه الله في رمضان أن يختم بعضهم في بعض الليالي 3 ختمات. نعم. فكان الناس يستبعدون مثل هذا، بل يجعلونه من المبالغات أصحاب المذاهب ومن المستحيلات. نعم. فكان بفضل الله هذا المصحف كالدليل العملي أن هذا ممكن من آحاد الناس. واحد اسمه ديبان سواه، فما بالك بالإمام الشافعي وغيرهم رحمه الله. شيخنا سماع القرآن عبادة من أعظم العبادات. نعم، عبادة ومن أعظم العبادات. فهو اليوم ورد عند مصنف نعم. ابن أبي شيبة من حديث ابن عباس أو من أثر ابن عباس رضي الله عنه أنه قال: من سمع آية من كتاب الله كانت له نورا يوم القيامة. نعم. غير قوله تعالى: فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون، وغير أنه من أسباب نيل من أسباب زيادة الإيمان زادتهم إيمانا، وغير من أسباب الخشوع. نعم. إلا إذا يتلى عليهم يخرون الأذقان سجدا. القرآن سماعه نور، طرد الشياطين من البيوت بركة نعم. في حياة الإنسان. نعم. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. لكل حافظ قرآن بداية رحلة مع القرآن. أنت كيف بدأت مع كتاب الله سبحانه وتعالى وحفظه وإتقانه؟ كان الوالدة جزاها الله خيرا الحقني بحلقة في منطقة الباحة في محافظة بلجرشي في جنوب المملكة. نعم. جنوب السعودية، اسمه حلقة البارود. نعم. التحقت بهذه الحلقة في عام 1421 من الهجرة. نعم. كان عمري وقتها 8 سنوات تقريبا ما شاء الله. أو 7 سنوات ونصف. ويسر الله لي بفضل الله أن أنهيت القرآن في يوم السبت 10 من شهر صفر لعام 1424 من الهجرة. ما شاء بعد الله. 2 ونصف. نعم، ما شاء الله تبارك الله. لكن هذا فقط طبعا اسما أنهيت القرآن. نعم. اسم أنك سمعت القرآن. سمعت القرآن. لكن من سورة النساء إلى سورة العنكبوت هذه 15 جزء لم أكن يعني مدركا لأي آية فيها، يعني فقط اسما النساء أحفظ مثلا بدايتها خواتمها. قال الله تعالى: أن اشكر لي ولوالديك. فمن شكر الله تعالى أن يشكر الإنسان صاحبا الفضل لوجوده في الدنيا وهما الوالدان. الوالد جزاه الله خيرا هو من ألحقني في تحفيظ القرآن في حلقات التحفيظ وفي مدارس تحفيظ القرآن، وكان يوصلني ويذهب ويجيء بي، وكانت الوالدة تسمع لي أحيانا، وكان الوالد أيضا يسمع لي. وما يفعله الابن في الدنيا من عمل حتى يلقى الله وفي ميزان حسنات والديه. نسأل الله أن يرزقنا بر والدينا أحيانا وأمواتا، وأن يطيل في عمرهما وأن يحسن في عملهما وأن يجعلنا من عباده الصالحين. أما موضوع الإتقان والحفظ يعني المتقن، فلو تكلمت يعني بكامل الموضوعية وبالإنصاف الشديد فهو والله فضل من الله، لأن لم أتعب ذلك التعب الشديد في المراجعة. أعرف حفاظ يعني راجعوا القرآن 100 و200 و300 مرة،
بفضل الله لو سمعت القرآن أنا وهم كنت أقل أخطاء منهم. كان في رجل أظن من السنغال ختمت القرآن أنا وهو اختبرنا، فسألني كم وردك في اليوم؟ كنت وقتها لي سنة كاملة ما أراجع القرآن، ما أراجع. بفضل الله أخطأت يمكن خطأين أو ثلاث وأخطأ 4 أو 5. قلت والله لي سنة يمكن ما راجعت. فكأنه بكى قال أنا راجعت القرآن 700 مرة إلى الآن. الله أكبر. تبارك. ذكرت قصة هذه وقصة أخرى لأحد المشايخ فقال لي هذا الرجل أحسن منك. نعم. قلت ليش الشيخ أنا أقل أخطاء منه؟ قال الرجل هذا يعني كل ختمة 3 مليون حسنة وأنت محروم في سنة كاملة. الله أكبر. فمن بعدها عزمت لازم يكون لي ورد، ما أترك الورد من القرآن مهما كان. نعم. فيعني ولعل هذا يعني تذكير بقوله تعالى ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. معدل الورد يعني 4 ختمات شهرية بمعدل ختمة أسبوعية، وهو ما يسمى بتحزيب الصحابة المجموع في كلمة فمي بشوق. فمي بمعنى سورة الفاتحة، الميم بمعنى المائدة، الياء يبدأ من يونس الورد الثالث، الباء يبدأ من سورة بني إسرائيل وهي الإسراء، الشين يبدأ الورد الخامس من سورة الشعراء، الواو يبدأ الورد السادس من سورة والصافات، قاف يبدأ من قاف وهو المفصل إلى الناس. فهذا الورد المعتدل يعني يقسم على 7 أيام تبدأ من يوم الأحد إلى يوم السبت. بسبب هذه القراءة السريعة وضع الشيخ أحمد هدف جميل جدا، أن يختم القرآن كامل في كل بلد يزوره في العالم. جميل أن يكون الإنسان تجارة واستثمار مع الله سبحانه وتعالى. الآن ما في تاجر في الدنيا إلا يخسر. صحيح. ما في أحد هذه ما فيها خسارة. هذه التجارة التي من اللي قال ما فيها خسارة؟ ليس معشر التجار وليس المحللون الاقتصاديون ولا السياسيون، الله عز وجل. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، لن تخسر، لن تكسد، لن يجد فيها القارئ إلا كل خير. من الآيات التي تؤثر فيه وأجد لها جلالة ومهابة في قلبي قوله تعالى فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. جاء في قراءة حمزة ويعقوب فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين، كأن الله عز وجل نسب الجزاء والفضل لنفسه سبحانه وتعالى، أي يقول سبحانه وتعالى فلا يعلم أحد ما أخفي أنا لهم. وفي هذا التعبير وفي هذا التوجيه من الجلال ومن المهابة ما يأخذ بالألباب. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا الفردوس الأعلى من الجنة، وأن يملأ قبورنا نورا، وأن يملأ حياتنا بالقرآن، وأن يملأ جميع أوقاتنا بما يرضيه سبحانه وتعالى. أول رمضان في كورونا كان مختلف عند كل المسلمين، وسمعنا كثير من الناس يقول هذا رمضان مختلف في العبادة، في الجلوس مع الوالدين مع الأبناء. صحيح. كيف كان رمضان كورونا بالنسبة للشيخ أحمد؟ يسر الله لي أن جئت للوالدين قبل رمضان كورونا بشهر، ثم ثاني يوم بعد مجيئي لهم جاءت الأخبار بموضوع الحظر وموضوع عدم التنقل بين المناطق، فحمدت الله أني جئت عندهم. نعم. فيسر الله في رمضان كورونا من الخير والبركة شيء لم يتيسر لي في حياتي من فضل الله أولا واخرا. رمضان كورونا هو الرمضان الوحيد الذي صليت فيه مع الوالد والوالده كامل الشهر. نعم. وختمت. وصلينا في البيت وصليت بروايه شعبه مصحف الذي سجل في عام 41 مصحفا كاملا حضره الوالد والوالده كامل المصحف. سجلت الصلاة نفسها. نعم. كانت الصلاة. نعم ما شاء الله. رمضان كورونا بفضل الله الوالده طال الله عمرها على الخير والطاعه حفظت القرآن بعد 40 وختمت بعد 50، سمعت عندي كامل القرآن في رمضان كورونا. تبارك الله. غيبا. نعم. الوالد قرأه عندي تلاوة لكامل القرآن. حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. بفضل الله تعالى يسر الله عز وجل تسجيل مصحف برواية البزي ومصحف برواية قنبل عام 1437 هجري، ومصحف الوالدين أو بين قوسين مصحف برواية شعبة عام 41، ومصحف برواية قالون سجل العام الماضي عام 42، ومصحف برواية الدوري سجل في بعض العام الماضي وبعض هذا العام عام 43. هذه المصاحف يعني متقنة الهندسة. كن عالي الهمة، لا تكرر ما هو موجود، ليكن طموحك في السماء. الشيخ أحمد الله يحفظه رغم صغر سنه ما اكتفى بتسجيل مصحف واحد، بل وضع هدف أن يسجل 20 مصحف بكل الروايات.
ختمة تلو الأخرى وتسجلها وتحرص على هذا التسجيل. إلى أين تريد أن تصل شيخنا بهذه الختمات المسجلة؟ والله أسأل الله أن يستعملنا في طاعته، وأن يوفقنا سبحانه وتعالى لمراضيه، وأن يجنبنا مساخطه ومناهيه، وأن يجعل مستقبل أيامنا خيرا من ماضيه. آمين. إن إذا أراد الله يعني ويسر، في بالي أن نسجل 20 مصحفا لكل رواية من القراءات ال10 مصحف. الله. هذه المصاحف التي تسجل. حفظ القرآن نعمة من الله. نعم، الإنسان قد يبذل سبب يذهب إلى التحفيظ. كنت أنا أراجع مع نفسي أحيانا، الوالدة سمعت لي بعض الأجزاء، الوالد أيضا. كنت إذا أخطأت عندي منهج كذا لا أذكره يعني في نفسي، أعاقب نفسي بنفسي، أضرب نفسي كذا، هذا منهج غير صحيحة. لكن هذا فقط من باب أني أحفز نفسي ألا أخطئ. كان الخطأ عندي في القرآن أعوذ بالله كأني أسقط من شاهق. إذا سمعت أني أخطأت في القرآن أو صليت إمام من زمان بفضل الله، من يوم أنا في المتوسط يعني ما أحب أن أسمع أي خطأ. الله أكبر. بعد عام بفضل الله 1427 من فضل الله أصبح القرآن بفضل الله ثابتا، وأسأل الله أن يعني يثبته في صدورنا حتى نلقاه سبحانه وتعالى ويكون حجة لنا. آمين آمين يا شيخ. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. تبارك الرحمن، أنت في هذه الرحلة القرآنية أتقنت وحفظت وأخذت الإجازات الكثيرة. أنا توقعت أنك سوف تتخصص في كلية القرآن وأنت في المدينة يعني، ومع القراءات اللي أخذتها تبارك الرحمن، ولكن تفاجأنا لما قرأنا عن سيرتك الله يحفظك أنك تخصصت في الحديث، حتى الماجستير والدكتوراه في الحديث. لماذا توجهت إلى أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام؟ يعني في المرحلة الابتدائية كنت أحب أن أدخل في الهندسة. لما من الله علي بحفظ القرآن صار توجهي في موضوع التفسير والقرآن والقراءات. فلما دخلت مسابقات السنة وحفظت بعض السنة رأيت أنه الحاجة في هذا الزمن خصوصا لموضوع السنة وأهل العلم اللي يعتنون بالسنة قليلة. طبعا موضوع دورات السنة هذا أيضا الحمد لله كان له أثر، أني دخلت مسابقة اسمها مسابقة الأمير نايف للسنة. نعم. هذه بفضل الله فزت فيها 3 مرات. كم حديث كنت تحفظ في هذا الوقت؟ مسابقة الأمير نايف عام 26 ما كنت لسه أحفظ شيء. نعم. كانت هي 250 حديث. نعم. حصلت فيها الحمد لله على المركز الثاني على مستوى المملكة. ما شاء الله. عام 27 شاركت فيها في 250 حديث أيضا، أخذت فيها الأول على مستوى المملكة. ما شاء الله. في عام 28 كنت التحقت في الدورات، فكنت حافظ يعني حول 3000 و 4000 حديث. ما شاء الله. كانت هي 500 حديث مرحلة الثانوية، وأخذت فيها الأول على المملكة 3 مرات. ثم منعت من المشاركة. قالوا خلاص خلي المجال لغيرك يعني. كل الجوائز ما شاء الله. فمن أراد النور ومن أراد البركة ومن أراد الرفعة ومن أراد الخيرية ومن أراد كل خير ينهل وينصب عليه في هذه الدنيا فعليه بالقرآن تلاوة وسماعا وتدبرا وعملا وإقراء. من إتقان تبارك الرحمن حفظ القرآن بأرقام الآيات والصفحات. من باب الاستئناس اختبرت الشيخ اختبار سريع. آية رقم 29 في سورة الأنفال. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. ما شاء الله تبارك. هذه صفحة 180. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. العبرة أن الإنسان يستكثر من تلاوة القرآن. لو قرأ الإنسان القرآن وشغل وقته فيه حتى ولم يحفظ رقم آية، العبرة أن يكون يعني القرآن له منهج في حياته. لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. إلى الفاقدين للبركة في حياتهم، إلى الباحثين عن التوفيق في حياتهم، إلى من يروم الطمأنينة. الإنسان كرمه الله عز وجل بأن خلقه ونفخ فيه من روحه. إذا فارقت الروح الجسد أصبح الجسد لا قيمة له ودفن في التراب وأكلته الديدان. هذه الروح العظيمة إنما تسمو وتطمئن وتسكن بهذا القرآن، لأن الله وصفه بالروح. قال سبحانه وتعالى: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب والإيمان. ها
أغلى وسامي وبرهاني، خير الكلام أحياني، كل اهتمامي أغلى مرامي، سر التزامي قرآني. يا الله اجعل طريق سعادتي إيماني، يا الله أسعد به قلبي ينر وجداني، يا الله آنس بقربك وحدتي وجناني